الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا. إذا في هذا الفيديو غادي نحاولوا نتعرفوا على لو ريزومي ديال شابيتر 6 التلخيص ديال الفصل السادس من علبة العجائب دو لا بواط à merveilles. راحنا باقيين في لو برانتون، راحنا باقيين في الفصل ديال الربيع. كما جرت العادة التلخيص ديالنا غادي يكون على شكل أفكار أساسية لي زاكس دو ليكتور، وكل فكرة غادي نشرحوها بشكل مفصل. إذا الفكرة الأولى لي بريباراتيف دو عاشوراء أومسيد فون بون تران، الاستعدادات ديال عاشوراء تسير على ما يرام. لو بوتي نومي شيف دي فروتور سيدي محمد عينوا الأستاذ ديالو كرئيس ديال الفريق اللي غادي يهتم بالتنقية ديال الأرضية. 8 جور افون لا فيت دو عاشوراء. إلا عقلتو قلنا في الشابيتر 5 أن عاشوراء بقات ليها 15 يوم، هنا في الشابيتر 6 عاشوراء بقات ليها 8 أيام، سيمانة تقريبا. 8 جور افون لا فيت دو عاشوراء، 8 أيام قبل النهار ديال عاشوراء، لو مسيد اي نيتوايي. شنو غادي يديرو؟ غادي ينقيو لو مسيد، نيتوايي يعني نقيو. اي اندوي اي باديجوني. اندوي اي باديجوني سي سون دي سينونيم، المعنى ديالهم صبغو. Donc, induit et badigeonné à la chaux par les écoliers les plus excités que l'ordinaire. وبداو كيصبغوا الحيوط ديال المسيد باش بلا شو. لا شو هو الجير. شكون اللي كان كيصبغ الحيوطه بالجير؟ لي زيكوليي اللي هما الطلبه ديال المسيد اللي كانوا اكسيتي، كانوا متحمسين كالوردينير اكثر من العاده. هذه سي اون كومباريزون. سول لي غران سون ادمي ا سيت تاش. فقط الكبار هما اللي عندهم الحق يصبغوا الحيط بلا شو، اما الصغار عندهم لي طاش وحدين اخرين. سولا ديسوا لو ناراتور. اذا لو ناراتور سيدي محمد كان حتى هو باغي يبدي يصبغ الحيط، ولكن ملي قالوا الاستاذ ديالو راه غير الكبار هما اللي غادي يصبغوا الحيط، الصغار عندهم حاجه واحده اخرى، حس بالاحباط ديسوا، خيبه امل. مي لو جور سويفون، ولكن الغد ليه ولا البعد غد ليه، il est nommé chef de l'équipe qui doit nettoyer le sol. من بعد غد ليه il est nommé سمي ولا عين كما قلنا قبيله chef de l'équipe، عين كرئيس ديال الفريق كي نيتوايي لو سول، اللي غادي يهتم بالتنقيه ديال الارض. غادي نقيو الارض بالماء وبالشطاطب الى عقلتو بالسياقات انسي دو سويت. chef des frotteurs. لو سوار il revient à la maison. سيدي محمد من رجع بالعشيه للدار ديالو رجع عيان فاتيغي، كان ميت بالعيا. مي il se vante devant ses parents de ses exploits. رجع للدار هو ميت بالعيا، ولكن واخا هكذاك il se vante بدا كيفتخر قدام الاباء ديالو devant ses parents de ses exploits، بدا كيفتخر بالانجازات ديالو، وكيقول لهم لو كان ما كنتش انا ما نظنش ان ديك الارضيه كانت غادي تنقى بديك الطريقه. وبالمناسبه هاد لو باساج هذا راه تحط فيه امتحان. من بعد ما رجع سيدي محمد قلنا من المسيد ورجع عيان وبدا كيتفاخر بدوك الانجازات ديالو اللي دار هو والاصدقاء ديالو في المسيد، في الليل ناس وبدا كيتخيل راسو كذلك كيعطي اوامر للاصدقاء ديالو اي انسي دو سويت. الغد ليه في الصباح سا مير لو روتيان دالي على ليكول كورانيك، الام ديالو حبساتو ولا شداتو قالت له ما تمشيش للقرانيه، ما تمشيش للمسيد، ايكول كورانيك والمسيد. il compte l'amener avec elle، قالت له راك غادي تمشي معايا avec elle، يعني هاد elle هذا il remplace لاله زبيده pour lui acheter les vêtements، قالت له غادي تمشي معايا باش نشري ليك les vêtements. lui il remplace سيدي محمد pour lui acheter les vêtements de la fête، قالت له غادي نديك معايا باش نشري ليك الحويجات ديال عاشوراء. il lance de joie et se met à jouer au chevalier redressant de tard. سيدي محمد مي قالت له الام ديالو غادي نديك للسوق معايا باش نشري لك كسوه جديده ونشري لك كذا وكذا وكذا، حس بالفرحه صافا، حس بلونتوسيازم بالحماس، طلع للسطح وبدا كيلعب الدور ديال لو شوفاليي ديال الفارس المغوار، وهز واحد العصا كانت تما وبقى يدير راسو بحال كيتقاتل بالسيف، كان فرحان بزاف وبدا تينقز. Après une cour très réprimande, sa mère l'amène avec elle. سيدي محمد كان في السطح قلنا كيلعب ما عليه ما به، بدات كتعيط له الام ديالو باش يمشيو للسوق. المره الاولى ما سمعهاش، المره الثانيه ما سمعهاش، المره الثالثه بدات كتوبخ فيه. ريبريموند هو التوبيخ، بدات كتسب فيه، قالت له هذاك اليهودي واش تنزل ولا ما تنزلش. تما عاد سمعها ونزل عندها، وجايين خارجين من الدار تلاقاو مع رحمه، قالت ليهم عافاك غيتسولوا لي على الاثمنه ديال الثوب. خرجوا من الدار تمشاو واحد المسافه وعيطات ليها الشوافه لاله كنزه، قالت ليها عافاك ملي تكوني راجعه وجيبي لي معاك واحد النوع ديال الثوب صافون. دونك سا مير لامين افيك ال، داتو معاها. طول شوافه اللي هي لاله كنزه دوموند ا لا مير دو لوي ابورتي دو تيسو، قالت ليها عافاك ملي تكوني جايه جيبي لي معاك واحد النوع ديال الثوب. chemin faisant وهما غاديين في الطريق، لا مير رونكونتر اون فوازين دو لاله عيشه.
ماين سيدي محمد اللي هي لاله زبيده تلاقات مع واحد الصديقه ديالها اللي هي فوازين دو لاله عيشه، الجاره ديال لاله عيشه. تلاقاو حدا واحد المسجد وبداو كيتهاودوا في الهضره. Elle rapporte que l'homme ruiné s'est remis sur ses pieds. قالت ليها ديك الجاره باللي الزوج ديال لاله عيشه اللي هو مولاي العربي il s'est remis sur ses pieds، راه وقف على رجليه. كيفاش وقف على رجليه؟ يعني استطاع انه يعاود يخدم لاتولي ديالو grâce au sacrifice de sa femme، بسبب التضحيه ديال الزوجه ديالو، وكذلك لو ديفومون ديالها، الاخلاص ديالها. Les éclats des tissus est exposé dans les boutiques. هذوك لي تيسو، هذيك الاقمشه اللي كانت في لي بوتيك اللي كانوا عارضينها الناس اللي كيبيعوا ويشريوا في دوك الحوانات، اتيري لاتونسيون دو سيدي محمد، اثارت الانتباه ديال سيدي محمد. غافيس لو ناراتور، هذيك الاقمشه سيدي محمد بدا كيحس بالابتهاج، فرح. لا مير اشيت اون كوتونات بلونش، الام شرات واحد القماش ابيض مصنوع من القطن. ان جيلي بور لو ناراتور سيريز كولور ديالو، وشرات واحد الصدريه لو ناراتور سيدي محمد اللون ديالو سيريز بحال اللون ديال حب الملوك. ابوندومون اغني وزركه شويه باشرطه الى عقلتو. بوي اون ساتينيت بور لا شوافه، وشرات كذلك واحد الساتين صافا ساتينيت نوع ديال القماش بور شوافه كانت وصات عليها شوافه. اون رونطرون لو غارسون في دي غريماس ازينب. من رجعوا للدار الى عقلتو لاله رحمه وقفات قدام الدروج ديالها كتسنى تطلع لاله زبيده. من طلعت قالت لها جيدي دخلي عندي للدار. دخلت عندها للدار قالت لها وريني نشوف شنو شريتي. ورات لها شنو شرات. المهم قالت لها هذا الشيء اللي شريتي راه زوين. سيدي محمد تما بدا كيتفاخر بلي راه شاري شي حاجه اللي هي كلاس. دونك اون رونطرون لو غارسون في دي غريماس ا زينب، بدا كيخوف زينب. الوغ سا مير لو بات، ضرباتو الام ديالو اكلا اون سونغلو وبدا تيبكي. الفكره الثالثه mariage de vieux oncle Atman avec une jeune femme. رحمة raconte ses mésaventures qui fascinent le narrateur. هنا رحمة بدات كتعاود لهم على الحياة الزوجية ديال العثمان مع الزوجة ديالو اللي باقا جون اللي هي خديجة. وسيدي محمد عجباتو الطريقة باش كانت كتعاود رحمة. ابوندوني دون زان كوان، وهو جالس في واحد الخنيت. وقلنا سيدي محمد هنا راه مقلق حيت زعفات عليه مو وضرباتو وحس بالظلم كما نقولوا. علاش؟ حيت زينب هي اللي جبدات. على اي ابوندوني دون زان كوان، هو جالس في واحد القنت. il rêve de devenir prince، بدا كيتخيل راسو بحال ان برانس، بحال امير galant شجاع et puissant وقوي. مي pour ne pas déplaire davantage à sa mère، جات الام ديالو حطات ليه الغدا قالت له نوض تقسي نوض تاكل. pour ne pas déplaire davantage à sa mère il mangea à contre-cœur la viande en avait. شنو حطات ليه في الغدا؟ حطات ليه لا فياند اون افي، حطات ليه اللحم مع اللفت، وهو راه ما تيحملش اللفت. ولكني pour ne pas déplaire davantage sa mère، ولكني باش ما يقلقش الام ديالو مره اخرى لحقاش ديجا قبيله طلع لها الدم. il mangea à contre-cœur، كلا بالسيف عليه. au cours de déjeuner، وهما تياكلوا ils entendent شونتي لاله خديجه، سمعوا شي غناء. مشات لاله زبيده طلات من السرجم قالت لهم شكون اللي تيغني. نطقات فاطمه البزويه قالت لهم راه خديجه الزوجه ديال لونكل عثمان هي اللي كتغني. هنا غادي تدخل رحمه غادي تقول لهم انا غادي نعاود لكم شي حاجه على الزوجه ديال لونكل عثمان. ils entendent chanter لاله خديجه l'épouse de vieux de سيدي عثمان est sortie de bonne heure pour faire des commissions. رحمه قالت لهم واحد النهار لونكل عثمان est sorti de bonne heure، خرج في الصباح بكري pour aller faire des commissions، باش يدير لي كورس، باش يمشي يتسوق على جوتيه. il y a une foule de clients devant la boutique de boucher. المهم مشى يجيب شويه اللحم. من وصل عند لو بوشي، من وصل عند الكزار لو بوشي، لقى عنده الكليان بزاف، كانوا الناس بزاف كيتسناو الدور ديالهم. امباتيون ما صبرش لونكل عثمان. لو فيايوم جات دي بوتاد. لونكل عثمان بدا تايلوح شي كلمات قدحيه دي بوتاد. افالتو كوتلاس مثلا قال ليه كول هذاك المواس ديالك تو ميريت دو لا باتوناد، راه خاصك العصا. هاد الهضره لما تيقولها للكزار. الكزار قال واش تمشي في حالك ولا غنصيفط فيك هذا المقده هذه. لونكل عثمان غادي يبغي يبدل ساعه بساعه. ديك اللحظه اللي كان غادي يمشي في حاله جا واحد الكليب، واحد لابيت. هنا لابيت هي الكليب. جا واحد الكليب بدا كيلحس ليه في رجلو. لونكل عثمان ديجا طالع عليه الدم حيت راه ما عطاش الكزار داك الشيء اللي بغا. غادي يضرب هذاك الكلب باغ ان كو دو بيي، غادي يعطيه واحد الركله. ديك اللحظه اللي غادي يجي يركل هذاك الكلب غادي طير ليه البلغه ديالو. الكلب شنو غادي يدير؟ غادي يهز ديك البلغه وغادي يهرب. ا سو مومون لونكل عثمان دون ا كو دو بيي ا ان شيان كي سابروش دو لوي، داك الكلب اللي كان حداه.
لا بيت سومبار دو بابوش، داك لو شيان شنو دار؟ هز هذيك البلغه فمو كي سوتي اي سونفوي وهرب في حالو. لوم poursuit لو شيان، دونك العتمان بدا كيجري على الكلب باش يسترجع البلغه ديالو. دو غوتور دوفون لا بوتيك، دونك مشى ضرب واحد الدوره قال انا نرجع نشوف عند لو بوشي غادي يكون خفيف دابا. اي تروف لو بوشي اي لي مارشاند دو ليغوم بلونجي دون لو سوماي، لقى هذوك الناس اللي تيبيعوا الخضره وهذاك الجزار ناعسين، يعني باعوا كلشي ما بقى ليهم والو. اذا هو هنا بدا كيتفكر، كيقول الزوجه ديالي راها كتسنى انني نجيب ليها ما تاكل، شنو غادي ندي معايا؟ il revient chez lui sans provision، رجع للدار ديالو وما داي معاه والو، بلا تقضيه. لي بروفيزيون ما تقضيه، ما تقدى حتى حاجه. اذا هنا غادي تدور فيه الزوجه ديالو. دونك شنو غادي يدير؟ هو غادي في الطريق شاف واحد الوريضه اون غوز، شنو غادي يدير؟ حيدها وداها معاه، قال له واش ما تزعفش عليا الزوجه ديالي، نمشي عندها نعطي لها هاد الوريضه غادي تتكالما. Il revient chez lui sans provision et offre à sa femme une rose pour la calmer. Cette dernière le maltraite. ولكن الزوجه ديالو هنايا واخا عطاها الورده عند فاتو شويه لفظيا، قالت له واش انا باغي ناكل وانت كتجيب لي هاد الوريده هادي. اذا هذه هي القصه اللي حكاتها لاله رحمه للعيالات. وهنا سيدي محمد بحال نقولوا عجباتو الطريقه ديال لاله رحمه في السرد وفي الحكي. قال لك لواحد قال لك الطريقه ديال الحكي ديال لاله رحمه فيها شويه ديال الملحه. ما معنى فيها شويه ديال الملحه؟ يعني طريقه زوينه بزاف. هادشي اللي عندنا هنا في الشابيتر 6. شكرا على الانتباه ديالكم، الله يسهل والله يوفق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.